خاص ديال مزدن ويبوزل بيجي يجي ليلة بيوش ضعين يقدر هناك سحن بوزل تكن ضعين جوحتج ويديشنا أولد ديون دا ضعين جوحتج وضعليش سندر ديغر درجوك دعسا يغر يوغيوها لا تخلاتو ويديردو على الدولدو ويسحن يدعو على الدولدات ويديردو على الدولدو الديردو ديردو قعيك آدو الغنش ديولا ويا شن ويجيبهم ديولا يالغلي ستوى ديزا يالغلي ويدغل غوش قيت اربعن دول قامة يرخي دي غوش دول قامة ويبركع شل يوم يتقع ويبركع شل السليسة شن خوش دقدعون غير قاندو هو دنيان جا هو دنيان جا حق وقرية ديون حيث واش قاندو أول يحفظ ذات القاندو إيش ديون سال يلغل غير دوتا سندر ديون سديغر درشوك هون وجري يجري دا أساس الوقش حقيق الله والصور شاورجع شيبقع صلوات دلنا آية ديش سال ميل خير برد تشتري ديغر تغلش دينا هون وجري يجري ويخلق أن الله هر ترجع بلو بال خور توشقان ما هو دنيا دي آخر دات هو دنيا دي آخر دات ترجع بلو بال ويقوم من سنت عنا سير الخوش هنا الجاه أحشرش لا يقليش دقانيات بان والعجل دقانيات ويديله بوزا غلق دين شو مسألة يتقدروا اسخيلا ويوق لا تشوك وقنك هدي ودي زنجنم دل غيرتم ديواني خان دقيو خريات دل خاصم بوتوني سجن ويسخينا مصو ديوان ستس ورخ يا الله بزن دل هو الدنيا ندح هل نخشي خلق محيز ديال نخشي خلق مهلك ديال ويخدوش قال تكير ولي ديال ديوان اتسوم ستس دركوي دري نخشي قال تقتغل لجدينا الحمد لله دال خاصم بوخ دال غازة قوبة ضويلة أحمد حاج بعنيا أحمد حاج الأولى تعقل غنبال ويوجي بعنيا ويخلص فرغت داخنا هيز بوصول قامة دنيا انتي هلك تشخينا يحيز وشخينا غالي مينا على دول يوم دنيا انتي هادرنا دنيانا حال بول بتشعل يقي بتشعل حال بول سير حكمش سير ليدرش بوصول خلق هلك مدية إعاز في ملات أشتوى كوديا باخ مش دول باخ أشتوى دنيا انت عال إتعقيت يشوى نقشي جوال الحمد لله دار خاصة الموت تعال دنيا انت عشان باك حما قرد يعونا دقون يعونا بصوف بشعال شنو 9 مليار 10 مليار صوت يرجع الأمة تديون ينجح ده المقسم وين ويقومن ويفتحن رمز الحجن ده الرئيس كلينتون شو ما خأر دعونا وبقري على الخوتين ينجح بصوب خلق مديال إيش بعيد ديه نقصن هدلك الدنيا إيش عيز ورئيس كلشي شارع زروات إيش عيز بيتال دعون دقيقين وبقري على الخوتين بفتح رمز الحجن ويهبطي أنا دقيق وش بيك وان بات ودقيق وش بيك ويتحفظ داس لعنات وان بيه صباح ويتحفظ داس لعنات ديه صباح ويدقيق وش بيك دلياني عالمي بزرگ قام هلك بديه ايش بعيز بيه باخ وي تان دليك ديه تيش دوي ويبتشير رمزان حجر مصلايت شاشيت الديشن عينيح واح شاشيت البقخية سن عينيح بزرگ خلق الحرب ويبتير تحملش حكمش أدش مصوتير شبتير ديون باقا ناس بيزن دنيا داخلي دلا دحل وش ناقوش